السي البوساتي فهو هداف كبير، يعني وهو قدوة ديال اي مهاجم مغربي. الرقم اللي مسجل هو ديال 25 اصابه، فهو رقم كبير بالنسبة للبطولة الوطنية. ما كاينش شي حاجة مستحيلة، بامكان اي مهاجم انه يحقق هاد اللقب. الحمد لله انا غادي نكون مع المساعدة ديال الاصدقاء ديالي، غنخدم وغادي نحاول انني نوصل هذاك العدد ديال الاهداف. الحلم ديالي هو انني نفوز بلقب ديال البطولة الوطنية باش نعطيه للجمهور ديال مدينة اسيو ونهديه لهم ان شاء الله.